Nostalgie, la nostalgie, c'est vis-à-vis de quelque chose qui a disparu. الفن الجزائري مازال عايش، والفن ديال جاتهم bizarre، كاين صوالح حتى من هذا، حاجه صوالح اللي بزاف كاينين. قال لك ماذا بينا نديرو معاك ساعه شا كاين. الله يسلمك. يروح معنا، يروح معنا. داروا لك بي. يا ربي. كنتو جا الكار. لي بالي جدة. هيا الباي. Ne bougez pas. اهو حاجه هبط لك شيخ، راحت علينا الشيخ، راحت علينا حاجه، غادي تدينا كل شيء. Oui. صح، كيفاش نديرو؟ في بالي.